الفيديو ده بيكمل الفيديو اللي فات اللي انا اتكلمت فيه عن احسن عربيه مستعمله من اول 30,000 جنيه لغايه ال 100,000 جنيه. النهارده في الفيديو ده هتكلم عن افضل عربيه من اول 100,000 جنيه لغايه ال 150,000 جنيه. طب ليه انا ما جبتش من 100 ل 200 على طول مره واحده؟ لان العربيات المستعمله الموجوده في مصر في الفئات السعريه المختلفه اللي زي دي بتبقى كتير جدا، فانا عايز اجيب لكم اكبر كم من العربيات. هنمسك جزء في الفيديو ده، هتكلم عن افضل عربيه ممكن تشتريها في الفئه السعريه دي. عندك اول فئه هنتكلم فيها هي من 100,000 لغايه ال 115. افضل عربيه في الفئه السعريه دي هي الرينو اللوجان ال 2014. العربيه دي كويسه جدا، هتلاقيها في حدود ال 100 لغايه ال 115,000 جنيه، طبعا حسب الحاله وحسب الرش وحسب العربيه هي ماشيه كتير ولا لا وعددها. تاني عربيه في الفئه السعريه دي هي التويوتا اليارس، واليارس بتبدا من اول موديل 2006 تقريبا او 2007 2008. العربيه دي كويسه جدا، عيبها الوحيد ان هي دوره التكييف كلها بتبوظ، سربنتينه وكباس وكله كله بيبوظ في حدود الست سنين 7 سنين، يعني بعد 6 سنين 7 سنين استهلاك. وتمنهم عامل استيراد تقريبا حوالي 4000 جنيه، جديد عامل حوالي 7-8000 جنيه. فده العيب الوحيد اللي انت ممكن تقابله في العربيه دي. عربيه كمان في الفئه السعريه اللي احنا بنتكلم فيها هي الشيفروليه الاوبترا، اللي هي الموديل القديم، الشكل القديم اللي هو ظهر قدامكم على الشاشه دلوقتي. بس العربيه دي عيوبها ان استهلاك البنزين بتاعها عالي شويه، حساس الشكمان بيبوظ وحساس الايدل، علشان انت لازم تقعد تنظف البوابه بتاعه العربيه، يعني تهتم من الاخر بصيانات العربيه دي وتبقى ايدك فيها زي ما احنا بنقول كده. بس العيوب دي مش عقبه خالص، هي ممكن تبقى عقبه في طريقك، هي حته استهلاك البنزين. لو انت مشاويرك كبيره، مشاويرك طويله، ممكن تعمل 100 كيلو في اليوم ولا حاجه، فالعربيه دي مش تبقى مناسبه ليك خالص. عندك برده شيفروليه لانوس، العربيه دي عمليه وكويسه، بس ما تستناش منها ثبات على السرعات العاليه قوي اللي هو من اول 120 140، وما تستناش منها عزل صوت خالص. العربيه عمليه جايه تأدي الغرض اللي انت عايز العربيه فيه، فيها باور وتكييف، وعربيه كويسه، قطع غيارها في كل حته مرميه، بس كده. خامس عربيه ممكن تشتريها هي الكيا البيكانتو، والعربيه دي من اول 2007 هي بتلعب في الفئه السعريه بتاعه ال 100,000 لغايه ال 115 او 120,000 جنيه. العربيه دي تنفع للناس اللي لسه بتتعلم سواقه، مشاكلها قليله، اوزي كده ومحندقه للناس اللي عايزه عربيه هاتشباك، مش اللي محتاجين مساحات داخليه في العربيه. سادس عربيه هنتكلم عنها هي الكيا الريو السيدان، الشكل اللي هو ظاهر قدامكم على الشاشه دلوقتي. مشكلتي معاها العربيه دي انها صغيره شويه، شكلها صغير، بس هي من جوه واسعه مش وحشه، ومساحتها الداخليه كويسه، تكييفها كويس، بس قطع غيارها بتاعه العفشه مش معمره العربيه دي. ونقدر نقول انها برضو من العربيات اللي في الفئه السعريه دي اللي انت ممكن تقتنيها لمده 2-3 وهتبقى كويسه بالنسبه لك قوي. عربيه كمان ممكن تشتريها في الفئه السعريه دي هي لانسر بوما من اول 2006. كان في موديل نزل من 2007 و2008 اسمه سوبر اكشن، فيها فتحه سقف وفيها جنوط وفيها دي اس او اللي هو درايف سبورت في الفتيس. العربيه دي كانت معايا زمان، محترمه جدا جدا جدا. عيوبها بس ان انت لازم البوابه بتاعت العربيه او حساس الايدل بيبوظ كل فتره، مش كبيره، بيبوظ كل فتره صغيره، فانت لازم تجيب الحاجه دي من حد موثوق منه، ولازم تبقى ايدك في العربيه، ولازم تهتم بصيانات العربيه دي. ودي بالنسبه لي افضل عربيه انت ممكن تشتريها من اول ال 120,000 جنيه لغايه ال 140,000 جنيه على حسب الحاله وحسب الرش وحسب الكماليات بتاعت العربيه. عندك كمان النيسان الصني اللي بتبدا من اول 2008، بس العربيه دي انا مش برشحها كتير للناس او بخليها اخر اختيار خالص او اخر حاجه في ترشيحاتي. ليه انا بقول كده؟ العربيه دي حاجتها عزيزه جدا، يعني لازم تحط كل حاجه اوريجينال في العربيه، لازم تحط مساعدين اوريجينال، تحط فلتر هواء اوريجينال، بوجيهات اوريجينال، فلتر زيت اوريجينال. لو في قطعه غيار واحده مش اوريجينال في العربيه استهلاك البنزين هيعلى، والعربيه اساسا استهلاك بنزينها عالي. فانا مش برشحها للناس اللي مشاويرها بتبقى كبيره، اللي مشواره بيبقى في اليوم حوالي 50 كيلو 60 كيلو، فانا بقول له ما تشتريش العربيه دي علشان العربيه دي مش هتوفر لك تماما. لكن هي ما فيهاش اعطال تماما، العربيه محترمه جدا، تكييف كويس قوي، ثبات الله اكبر عليه زي ما هم بيقولوا في جروب الملاك بتوعها. العربيه دي كانت معانا لكذا سنه، بصراحه من العربيات المحترمه جدا. بس الاي اكس مش السوبر سالون منها، الكنبه الخلفيه بتاعتها ضيقه شويه، فمش هتنفع لو انت عندك اسره وعندك كذا طفل. عربيه كمان في الفئه السعريه دي هي الالنترا من اول 2003، اللي هي الشكل اللي ظهر قدامكم على الشاشه دلوقتي. العربيه دي كويسه جدا، مفيش منها اي مشاكل، وانا كنت اتكلمت على صفحه الفيسبوك بتاعتي عن المشاكل اللي بتظهر في العربيه دي، فمفيش منها اي حاجه خالص. عربيه تاني ندخلها في الترشيحات دي هي الشيفروليه الافيو، والافيو بتبدا من اول 2010 النسخه الاوتوماتيك منها وانت طالع لغايه الموديل 2014، كلهم نفس الموتور والفتيس، مفيش فيهم اي تغييرات خالص، هي بخلاف التغييرات اللي حصلت قدام في العربيه، الشكل الامامي
الامامي والفوانيس والاكسدام وشويه الحاجات اللي هي الخفيفه اللي بره دي. والعربيه دي انا كنت مالك ليها لمده 4 سنين من الزيرو، وتقدر تشوف عيوبها ومميزاتها من خلال اللينك اللي بيظهر لك فوق دلوقتي لو انت على يوتيوب. عندك كمان اكسنت ار بي بتبدا من اول 2012، بس العربيه دي فراملها مش قويه قوي، والتكييف بتاعها دلوقتي في الحر اللي احنا بقينا فيه درجات الحراره ال 40 مش حلو تماما. اخر عربيتين برشحهم في الفئه السعريه من اول ال 100 لغايه ال 150 الف للشغل فقط هي البي ودي الاف 3، ودي انت ممكن تجيبها موديل 2019 و2020، واللادا جرانتا الاوتوماتيك والمانيوال منها. الاثنين دول كويسين جدا في الشغل، موجودين ومنتشرين، كل حاجتهم موجوده، مفيش منهم اي اعطال ولا مشاكل خالص، بخلاف اللادا جرانتا عفشتها مش معمره شويه، فبتستهلك عفشه كتير وبتستهلك تيل وطنابير، وبرده على حسب سواقتك بتبقى عامله ازاي. اخر عربيتين انا برشحهم جدا في الفيديو ده هي الشيفروليه كروز من اول 2013، العربيه دي يا جماعه محترمه جدا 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 جدا، والاوبل كورسا من اول 2013 برضو العربيه دي كويسه قوي قوي قوي. خلونا نتكلم عن الشيفروليه الكروز شويه. الكروز اللي من اول 2013 هي نفس الموتور والفتيس بتوع عربيتي، انا عربيتي اوبل استرا 2017 الموتور ال 1600 مش الموتور ال 1400 تربو، فهم الاثنين نفس الاداء بالظبط ونفس الاستابيليتي ونفس كل حاجه، بخلاف ان دي علامه اوبل وبخلاف ان دي علامه شيفروليه. حتى انا في قطع غيار انا ممكن اجيبها لعربيتي في العفشه وفي الموتور، زي السيور، التيل، شويه حاجات كده تانية يعني، علشان ما نخشش في تفاصيل. انا بروح اقول له انا عايز كذا لشيفروليه كروز، بيبقى مثلا سعرها قليل، يعني لو قلت له انا عايز قطعه اسمها كذا لشيفروليه كروز بلاقيها ب 300 جنيه، لو قلت عايز قطعه كذا هي القطعه دي لاوبل استرا بلاقيها مثلا ب 500 600 جنيه. فهم بيعاملوا اللي راكب عربيه الماني ان هو راجل يعني بيشق الارض كده بيطلع فلوس. فالشيفروليه كروز من العربيات الكويسه جدا، بس خلي بالك طلعتها بطيئه شويه، متعبه شويه لو انت بتحب الجري ورتم حياتك سريع، وهتبقى متعبه كمان لو انت مشاويرك كتير لانها مش موفره في البنزين. اخر عربيه اتكلمت عنها هي الاوبل كورسا اللي من اول 2013، العربيه دي محترمه جدا. اتمنى في الاخر ان انا اكون لميت كل العربيات اللي من فئه 100,000 جنيه لغايه ال 150,000 جنيه في العربيات المستعمله اللي موجوده في مصر كلها. لو عايزين اي افكار فيديوهات تانية اكتبوها لي تحت في الكومنتات، ايه اللي انتوا عايزينه اتكلم عنه في عربيات مستعمله، عربيات جديده، وانا ان شاء الله في اقرب وقت هحاول اعمل لكم الفيديوهات دي كلها. اشوفكم على خير ان شاء الله، شكرا، السلام عليكم.